المهم يا جماعة، السلام عليكم، وان شاء الله ربي قدرنا، وربي ان شاء الله رانا في رمضان. وهذا message للجلفه من دخلتها وخرجتها، بعروشها، بسقايقها، بزوايلها، بمعطاها ربي. رانا نجيهو عليكم في ربي، رانا نقول لكم بضيافكم وضياف ربي، ضيافكم وضياف ربي، ضيافكم وضياف ربي. وهذا رمضان وهذا عيد عواشي، رانا خلاص ما لحقناش وما عرفناش من الصدق. احنا عندنا الاخ هذا، راه المخلوق هذا لا حول ولا قوة، عويناته بزوج راه، وكي تروح لك العينين راح تروح لك الدنيا وما فيها، راح تروح لك حاجة ما تبقى، راه وليداته عنده باه يشوفهم، الله خالد شافها ربي. ورانا ماناش اللي رانا نحكوا لكم باه نجرحوا فيكم ولا باه نقول لكم ماناش، احنا راه عندنا مبلغ بسيط يا جماعة، راه ناس تخسروا تبراح، راه ناس حي 200 مليون هذه اللي راه ناس تشوف فيها. كاين البنات عاليات قاعدين راحوا خلاو صداو ماتوا خلاو. يعني حنايا رانا نقول لكم ضيافكم وضياف ربي، اسعوا معانا مبلغ بسيط، لو كان ب 10,000، لو كان بالفرع. راني نحكي منين؟ غدوه راه الخميس، غدوه الخميس يا جماعة، غدوه الخميس. هذا message للجوامع في سيدي عام، ماذا بينا احنا الجمعة في الليل نكونوا المبلغ كملناه، ما نقعدوش نكثروا الحديد ونهضروا، لازمنا نطبقوا قدام نهضروا. حنايا اليوم راه الخميس، فاهم؟ الجمعة message المسعد، message المسعد، ناس المستقبل، ناس راك فاهمني، تاع جماعة عين الناقة، جماعة بحبح، فاهمني، من العرقوب للقندوز، وخاصة جماعة العقلة، ولاد يحيى ولاد كربال والبرازيليه، وجماعه البتسيه. رانا نقول لكم ضيافكم وضياف ربي، اسعوا معنا في المخلوق. جماعة راك فاهمني وسائل، رحمن الشراكة ورحمن الغرابة، القنطرة ولا والعيال، رانا نقول لكم في الجوامع ضيافكم وضياف ربي، ضيافكم وضياف ربي، رانا نجيو عليكم في ربي ما كانش قد ربي. شفتها عطاو لوجمه، قلت لكم عطيتني لوجمه، والله مازال ما شفتهاش. الحادثة صايرة شحال عندها الحادثة؟ هذا تقريبا 8 سنين. 8 سنين يا جماعة، 8 سنين رانا كون شنو البلاد ولا الفيلا ولا كوها. ولا ما بقالو والو، راه الحالة زايدة قد تطور. كان صابر على قاشيه وبني عمو. معليش ديك حكاية حكاية، يا ودي ديري الخير، يا ودي ديري، راه قعدنا 40 يوم يا جماعة، يعاونوه ما خلاص راه قعدنا 40 يوم يا جماعة. وربي نشوفوا فيها خطوة احنا هذه وين راح نديروها، هذه هاي وين، هاي وين راكم تلقاو هذه، تلقاوها عند ناس باينين، عند حوينات باينين، كيما قدوة شارع العقلة هذا كاع نديروا حصاله شارع العقلة في سيدي عامر، الحوانيت اللي نعرفوهم يديروا فينا شغل ال confiance، يديروا فينا الهدى، ويوم القيامة رانا كاع نتسالوا عليه، رانا كاع يوم القيامة نتسالوا عليه. وراه معنا الاخ ثاني العقاره، هو جماعة اللي تعرفوا في حد شحال ثاني يزيد يقول لنا كلمة، راك فاهم، زيد يقول لهم كلمة. وراه ماهيش حاجة ان شاء الله، راه اليد في اليد كاع رانا كاع ها والله يا جماعة هذه رانا نسعاو. ونزيدكم حاجة، قول كلمة. اخ موسى البارح درنا له نداء، اخ موسى كلموا كثر خير ربي يحفظه، وموسى تاع الجلفه ولا جلفه باين هذاك موسى، انا كاع نتعاونوا. موسى يا موسى الله قال دوك حنا ماذا بينا بالزين بالشين، نشكروا موسى، ماذا بينا تعاونوه، ماذا بينا تسعوا معاه. نشكروا موسى اللي كلموا قال له قدوة نجيك اليد في اليد ان شاء الله. لا ما تكونوش على موسى، لا لا احنا اليد في اليد، اليد في اليد رانا كاع. كلمة كلمة نقولوا قول كلمة خير، قول كلمة خير ولا اسكت خير، فاهمني؟ والله هذه دعوة خير، والله هذه دعوة خير. هذا رمضان راه ما كاين والو ان شاء الله، تكون عندك مليون بعد، ها هو السي بي تاعنا درتها وسقاش يعني قادر مش ماركينا، يعني احنا عندنا ال numéro تاعو، ال numéro تاعك انت، ال numéro ابعث له اخويا في ال CCP تاعو. جماعة الشوارع ضيافكم ضياف ربي يا جماعة الشوارع، شوفونا فاهمني، حطوا معانا الاولوية راه عليه، حطوا معانا يا الشوامع غدوه الجمعة، نهار الجمعة ضيافكم ضياف ربي يا جماعة الشوامع اللي صلوا صلاة الجمعة، راها اصلا صلاة بلا زكاة، راها ما تستغرق ما والو. ضيافكم ضياف ربي ليالي العشر يا خويا 10,000 يا خويا، شنو لنا قاع 10 برك، 10,000 في كل جامع، شملنا قاع 10 برك. الوقت راه يجري، الوقت راه يا خويا، ونديروا واحد يسعى معاه يجيبها له يبعث له في السجن. راني عارف دخلت فلوس في الجمعيات، دخلت كذا وليتو ما نلقاوش. المهم ضيافكم ضياف ربي. ال numéro عطينا ال numéro، ال numéro تاعك، ال numéro ما يبقاش يا خويا منا احنا ال numéro تاعك. يا ولاد فرنسا درنا حصاله، خلينا ندور، قالوا لي ممنوع ممنوع، لا حبسني. اتصلوا بينا تاع مشبارك، كسر خيرهم كسر خيرهم. جمعيات اعطونا قبرجات انا ونايل الولاد. لا وجمعيات كاينه، انا نجيب جمعية خاطيك، جمعية كاينه. انا ان شاء الله باذن الله عندنا باب، عندنا 20 مليون، عندنا هذول في الحصاله. ال numéro تاعك. جماعة معليش باه نصلي السيارة راه ختامها ان شاء الله الصلاة والحبيب. الانسان هذا اللي راه يشوف فيه، اذا كنت ماكش قادر تمد partager معنا، بالك تلحق الواحد عنده. ولا كان 200 انا نتكفل به. رانا على خلاص رانا ما كاينش، رانا خليه هو يحكي. ولا تشوف احكي له. فرق عايشك. احكي له محمد الله يحفظك. كما تمشي عاوني بال partage كما قال الله يحفظك. قول الكلمة تاعك الله يحفظكم. راني عايش في حبس، تعرف معناتها حبس، راني في الدار. قول شحال انت صابر في الحديث؟ راني في 8 سنين. ديري دوك شحال طالب؟ 40 يوم. 40 يوم تيجي تقول لك يعاونوك. 10 ايام تاع رمضان وشهر لا ما عندي ما ندير فيها. ان شاء الله ما بينك وبين العيد ان شاء الله راه ان شاء الله باذن الله. عاود ال numéro، عطينا ال numéro تاعك ولا التليفون. وكثر خيرهم توا شوف، كثر خير موسى وكثر خير موسى اللي اتصل، وكثر خير طالال، وكثر خير تاع المويلح، كثر خير تاع مشبارة. هشام فاني قال لي نجيب لكم les pages ولا حبيتوا ندوروا، ما طقناش عيد واحد ما صبرناش. ان شاء الله اليد في اليد. خلاص احنا فات السيد والسباع، رانا نقول لكم بضيافكم وضياف ربي عاون الشيخ تاعو يا جماعة. راه ما كاين والو، ما كاين والله ما تسعى حاجة. هاي وين هاو الشيكي تاعو والله ما تسعى حاجة. راه موش طالب سكنه ولا طالب تشغيل ولا طالب كذا ولا طالب متحف، راه طالب ترجع له عويناته برك. لا نطلبوا الحكاية هذه، ما نطلبوا الناس اللي يتعاونوا في عويناته برك. هاو الشيكي تاعو يا جماعة، ورانا نسعاو. انا كل نشمي فيها قاطع شويلوش، راني ما نجيش وما نديرش فيديو. والوجه هذا اللي نسحب به راني يوم القيامة نكذب. ها هو dossier، ها هو dossier يا جماعة اللي تعرف، ورانا collègues ورانا فاهمين. ها هو ال numéro تاعو، ها هو طبيب العيون فاهمني، ها هو ال numéro تاعو، ها مشوار قعدت له هاي تاع تونس ثاني جماعة اللي راها بالك فاتورة هذه. ها هما الطب تاع تونس، هذو تاع الطب تاع تونس طوعوا له، راهم من هي يا مخلوق طوعوا له. شوف هاي يا جماعة ديالكم اللي الاولى والشوف ورقة ال numéro تاع ها هو نديروا له التليفون، نديروا له خطوة ونطلعوه ال numéro تاعو، واللي مش مصدق روح عليه لداره. ثاني قادر نديروا له ال numéro تاعو يتصل به ويروح ليه لداره ويشوف ها هو. جماعة الشكاره راها تروح للبحير وتبقى المعايد. جماعة الشكاره.